رح خبركن خبرية، رح خبركن خبرية عن فرحة أمي وبي بسنة 49. قدم لن الله هدية، طفل صغير شو أمور، مثل الزهرة بجنينة، من وجهه بشع النور، واسمه جوزيف البعيني. كبر وصفر فيه وخي، ما بعمره بيزعلني، لما بشوفه بصرخ خي، فوق الغيم بيحملني. جوزيف خي اللي بحبه أكبر مني بشي سنتين، لما سكنني بقلبه سكنته جوات العين. ولما احتفلوا بالخمسين يوبيلي ما بيتكرر، وقف حدي مثله مين بيخلي خيه يكبر. يا خي بقلك وبعيد، انت الفرحة بغربتنا، ان شاء الله بتتهنى بهالعيد، عيدك هو فرحتنا. عندك عيلة ملوى الكون، ربيتها بتقوى الله، متلا ما بيتلاقى هون، بتسوى هالدنيا كلها. يا فرونيكا بدي اقول، بعيد الخي واحلى رفيق، رفيقة عمره مش معقول، كيف توفق هالتوفيق. يا فرونيكا بدي اقول، بعيد الخي واحلى رفيق، رفيقة عمره مش معقول، كيف توفق هالتوفيق. يا خيي زدت السبعين، وخلي عينك عالمية، ان شاء الله بالمية وعشرين بشوفك حدي يا خيي. يا خيي منيح عليك.